على حسب الانسان، الا مثلا كاري واحد الدار راه خاصو يخلص ديك الدار، كتكون شوية محتاج شوية اكثر. والا كان عايش على الضروريات، حيت حنا دابا ولينا خلينا في المغرب نعيشوا غير بالضروريات. المدارس ديال الوليدات كانت عندنا مدارس حكومية والناس قارين، وكلنا حنايا قرينا في مدارس حكومية وتخرجنا وخدينا اجازات، وولاد الشعب بصفة عامة. ما علاش دابا زعما واش هما متاكدين ان المدارس الخصوصية كتكون احسن؟ ربما في بعض الحالات يكون عندنا واحد la base من القسم التحضيري حتى لواحد القسم الخامس او بما يسمى دابا بال sixième. شوف، الانسان تكون عنده اختيارات، ماشي كلشي غيكون في نفس المستوى. sinon الا كان انسان ما كاريش دارو 3000 ولا 3000 درهم 500 درهم، انا اظن كاين ناس فاتحين وما يكثرش الاولاد عاوتاني. انسان راه عنده ولد جوج راه بركة عليه، ما يولدوش يولدو جوج. انا شخصيا ضد الكريدي. البوطه والكريدي. انا شخصيا شوف، ما عرفتش الظروف ديال الانسان كيفاش كيسير حياته. شخصيا ما كناخذش كريدي، عمري ما خديته لحد الان. انا في هذا العمر عمري ما خديته، عمري ما ناخذه، باش كنعيش مرتاحة، الناس مرتاحة. انا داري ما شريتهاش بالكريدي، حيت كريدي شي كيجري على شي كريدي كيبقى دائما بحال واحد الفيروس، واحد السرطان. non، crédit ما لا انصح به، كل واحد ظروفه، ولكن لا انصح به بصفة عامة. الانسان ولا كلشي كيديروه، راه تطيق الطوموبيل. راه كاين الاغراءات تيجيو هما تيدقوا على الناس، ايوا اللي بغى يتبع الاشهارات. انا كنشوف الاشهار تنقلب، لا في التلفازه ولا في التليفون، ما موقفاهم كاع. ما غريب، انا ما يغريونيش، غير ما عندي حتى شي فائدة. واحد الحاجة اللي نحتاجها نمشي لها مباشرة فين كتباع ونعرف امتى نشريها. شوف كل واحد كيفاش كيسير حياته، والمصاريف عمرها ما ترجع، دائما كتزاد اكثر. هذه كاينه، حنا غير في الموضوع من الضروريات لقينا ان تزاد فيه واحد ال TVA اللي ما كناش كنعرفوها، ضريبة. وتا هو حطوا لينا واحد هذه 10 دراهم ديال هذه، واحد بوحده في الدار غادي يخلص 75. ما تعطيونيش ال détail، المهم راه عطيتوني واحد الفاكتوره اللي ولات مضوبله عليا. حكا دابا شدوها، كانوا شادينها الوينون شدوها. يعني لا جيتي تهضر شي حوايج ما عندك ما دير، انما راه زادت وصعيبه على المواطن، وما تيقدش الناس ملبقين الوقت غير هكاك، غير باش ما كان المراة ولا تخرج خدام ولا باش تعاون. جوج الا كانوا مقادين وبنادم متعاون يعني غير باش كيعيش، ماشي باش يكون عنده كثر، ما عندوش طموحات. كاين اللي عنده كيعيش كياكل باش يعيش وما يعيش كيف ما بغا. الرفاهية، ما يدوز congé، ما عندوش congé، ما كيبقاش كيستقبل الضياف مثلا، ولاو الضياف عالة عليه، خصو يمشي يتسلف. مع ان الديور كانت مفتوحة للناس، جي وقت ما بغيتي كتلقى داكشي باش ما كان انسان. ولكن دابا لا، ولا وعاود الانسان بغا كثرة المظاهر، وخصني نحمر دجاجات وفي العزو وبزاف د الحوايج اللي هي ماشي ضرورية تكون عندنا. حتى بنادم الله يهديه، بنادم اللي تغير، وهذيك هي المصيبة. حتى حاجة ما تغيرات، بنادم تغير. كاينين bon ربما قلالو، انا اللي جيت نقول ما كاينينش غنكون انا وحده من داك الناس اللي ما كاينينش، مع انني ادعي انني لا الحمد لله اخلاقي مزيانه. كاينين الناس غير هذا الجيل الجديد، كيفاش الجيل ديال الانترنت كيف ما كنسميوه، فقد بزاف د الحوايج. بنادم مشى مع واحد الماديات، مع الماديات ومع المظاهر ومع واحد كانه كاين فرق كبير ما بين الجيل القديم وديال السبعينات حتى الثمانينات ومن 2000 لهنا. صالح الى الجيل القديم ربى وليداتهم مزيان، الا كاين العائلات خاصهم شوية يقابلوا وليداتهم، يردوا لهم البال. كانت التربية من الاساس من الدار، والله حتى كيتبع الانسان. حنا ربينا وليداتنا، حنايا جيل السبعينات ربينا وليداتنا الحمد لله. ما ولاد 20 24 وعلى احسن ما وباقي الجداوات تربيو معاهم شوية. علاش لا؟ لانه ولدي كيغبر وما كنعرفوش، وكيجيو كيبكيو في اليوتيوب حكا مشى ليا ولدي. فين كنتي يا المراة مشى لك ولدك؟ كاينه اللي حاطاه حداها وساهيه عليه.